खुदा बनावे अली। कभी दीवार हिलती है, कभी दर कांप जाता है। अली का नाम सुनकर अब खैबर कांप जाता है। अली पर्दों से अहमद चश्मे बद्दू, अली पर्दों से अहमद चश्मे बद्दू, अया सुदमान नूर अला पाया शुद्ध मानाए नूरन अला नूर। इस्तबर दर जन्नत नबिस्तबर दर जन्नत बक़त लम यज़ली, नबिस्तबर दर जन्नत बक़त लम यज़ली। शफ़ीअ रोज़ क़यामत मोहम्मद सो अली। हो पढ़ना कसीदा
दीवार को कर आया पड़ा दीवार को कर तेरा जब है जात मंजर तेरा जब है जात मंजर ताबे ताबे सजदा अलीदा आप सीधा हम तेरे वलीदा एक आगे ताबे सजदा अलीदा पड़ना सीधा हम तेरे वलीदा आप सीधा हम तेरे वलीदा पड़ना सीधा सारे लगाओ सारे लगाओ नारा अली का पड़ना सीधा हम तेरे वलीदा पड़ना सीधा इज्जत मिली
मानिंद अली बाजू तो सका कान हया उसका गाना से मानिंद अली बाजू तो सका कान हया उसका गाना से मानिंद अली बाजू तो सका तारे बदले नबी अली
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم
المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. और किसी साहिब ने जब जो कलाम पढ़ा हो जबान से कहकर हाथ के इशारे से आपके लिए करें। आमीन या रब्बल आलमीन। برحمتك يا